مرحبا. هاي الترويقة هلا عم نعملها مش ترويقة، هاي السحور للصايمين. كل عام وانتم بخير، ان شاء الله رمضان كريم على الجميع. على السحور في ناس كتير بتحب تعمل مناقيش، مناقيش بزعتر، مناقيش بجبنة. هلا اللي بنحتاجه، المواد اللي بنحتاجها اللي هي الزعتر، زعتر بلدي. هيدا انا عملته على ايد الزعتر، بزرعه بجنينة وبسويه على ايدي. زعتر بلدي مع سمسم صماء طبعا. بنحتاج خبز النان، هذا الخبز النان كمان. بنحتاج جبنة عكاوي او اي جبنة انتم بتحبوها يعني، بس هي اطيب شيء بالعكاوي الحقيقة. حول هذا القالب حوالي نص كيلو زبدة مش حلوة، مالحة عادي، وزيت حلو، وبصلة. هلا هاو كلهم بنعتازهم نعمل المناقيش اليوم. طبعا الخضرة يلي بحب ياكل معهم بندورة ونعنع وخيار وزيتون، هودي اضافات انتو شو بتحبوا، بس نحن عم نحكي عن المناقيش. هلا طريقة التحضير، هذا قالب جبنة عكاوي. قالب بدي احط له ملعقة سمنة او زبدة او شو بتحبوا انتو يعني، وبينخلط معهم. هي فيها شوي ملح العكاوي، مش انه بلا ما تحطوا، الافضل. هلا في ناس بحبوا يحطوا مع بصل، في ناس ما بحبوا بصل، والى نكهة يعني مميزة تبقى منقوشة بجبنة. هلا بدنا نعمل الزعتر بلدي شغل بيت معمول. هلا بدي احط، انا حطيت بصلة صغيرة هون مفرومة ناعمة للزعتر. نجيب ملعقة كبيرة. هلا حسب كم منقوشة بدكم تعملوا بتحطوا معالق الزعتر. يعني انا مثلا افترضي بدي اعمل 4 مناقيش 5 مناقيش، بحط 5 معالق مثلا. اوكي. زعتر 3، هاي 4، وهي 5. حتى لو زيادة الزعتر لو انخلط ما بيصير له شيء، فيكم تحطوه على جنب ثاني يوم اذا حابين تعملوا منقوشة اضافية، بكون عندكم اوريدي مخلوط الزعتر. بتحطوا زعتر وبتحطوا زيت، الزيت اللي هو الكانولا اويل، او فيكم تخلطوا كانولا اويل مع زيت زيتون، او فيكم تعملوها بزيت زيتون. انا ما بحبها كتير تقيل الزيت يعني، بخلطها كانولا اويل واوليف اويل. هلا بنبلش بها بالاول، بنحطهم بالفرن. اوكي. هلا بنكفي، خلطنا الجبنه والزبده هون مع بعضهم، جبنه العكاوي. هلا عم نحط الخبز، دايما بنحطه على محل الابيض، واللي هو محمر بنحطه لفوق. هاو هلا حاعملهم بدون بصل. بنمدهم، ما تحطوا كتير على الحفة لانه جبنة العكاوي بتدوب حتى ما يطلعوا برات الصينية. بنخليهم شوي لما يرد جوا. الزعتر خلص، احوي الزعتر. شوف ما احلاهم كيف تحمر الدايرة. حلوة. الزيتون الاخضر البلدي مع الزيتون الاسود الجرجير، هذا زيتون مغربي كتير طيب. والخضرة طبعا نعنع وخيار وبندورة. تفضلوا. والشاي طبعا اذا حدا بحبهم مع شاي او حدا بحب مع خضرة. وصحة وهنا، والف صحة وهنا على قلوبكم. واذا حبيتوا الفيديو حطوا لي لايك، ورمضان كريم. ان شاء الله الشهر يكون رمضان، شهر رمضان مبارك على الجميع، وان شاء الله تكون ايامنا احسن من هالسنة.